وما غادي نوريكم شحال من حاجة اللي كنشري من الجوطيه وكنعاود فيها البيع. مهم الحوايج وكنستافد منهم حتى للدار. المهم شحال من حاجة غادي نوريها لكم دابا في هذا الفيديو هذا. كنتمنى اللي ما مشاركش في القناة يشارك في القناة باش يوصلوا اي جديد في الفيديوهات اللي كنصور. كتشوفوا شحال من حاجة دابا كناخذوها غير من الجوطيه. كما كتشوفوا هادشي هذا كامل غادي تشوفوه في هاد الفيديو هذا. هادشي اللي كنوريكم دابا غادي تشوفوه في الفيديو. المهم على بركة الله، كما كتشوفوا هذه واحد بحال الشكل ديال المحفظة، ولكن هي فيها السيلوات، فيها السيلوات، فيها الملونات، هذاك الشيء ديال الدراري الصغار باش كيلونوا الملونات. هذا واحد ديال البيت كيتعلق في البيت ولا في البيروات، بغيتي السخونيه بغيتي بروديه على حسب. وهذه واحد الباندا ديال الظهر، باندا مليحة. شوفوا الخدمة كيفاش دايرة تبارك الله. باندا كديرها في الظهر. شو هاد الثمن ديالها، شو شحال واصله، دايرة 70000 فرنك، 71 اورو، دايرة 14200. المهم باندا médicale، باندا مليحة، اللي بغاها يتواصل معايا. الثمن ديالها 250 درهم، وراه كدير 700 درهم هي باندا médicale. وكاينه هاد ديال الماكياج، هادي صندوقه ديال الماكياج، بواطه شي شحال فيها من étage. المهم فيها les étages بزاف. بالنسبة للناس اللي باغا هادشي ديال الماكياج، هادي راه pièce زويونه بانت ليا مربوحه. المهم الناس اللي كيبغيو الماكياج الثمن ديالها ثمن مناسب، تواصل معايا وغادي ندوزها ليه. كما كتشوفوا ها هي شي شحال فيها من étage، فيها تقريبا شي 6 ديال les étages. غير هي فيها واحد هذوك باش كيصايبوا ما كاينينش، هذوك الاقلام ما كاينينش. هذا gel douche، gel ديال bain douche، gel زويون فيه ريحه واعرة. الشوره كيدير 50 اورو. المهم زويون. هذا pelle ديال صحاب الصيد، دوك اللي كيصيدوا pelle تيعلقوه في راسهم. المهم تيتيري الضو، فيه الضو مجهد، جوه بالليل حيت كيعلقوا في راسو. والاكثريه الصياده راه كيصيدوا بالليل، الناس اللي مبليه بالصيد هادي راه كيكونوا كيصيدوا بالليل وكيحتاجوه، كينفعهم مزيان. وهذا راه marque زويونه وراه فيه بولا ليد. هادو غير واحد الشيتات ديال السنان. المهم هادو شي حوايج كناخذهم كما قلت لكم للدار كنخليهم. هادي واحد ديال التليفون كتحطها مع الراس ديال التليفون، فيها واحد البوله وكتبقى تزومي لك شي حاجة صغيرة. وهادي راه كلشي عارفها، هادي MP3، هي مثل MP3. المهم MP3 زوينة هادي، من ذكرى وتراث وكلشي كنحسبوه انا في هاد ال MP3 هادي، حيت ما كاينش اللي ما دوزهاش. الناس ديال الثمانينات وديال التسعينات وراه كاملين دوزو هاد ال MP3 هادي. MP3 زويونه، هي مثل الحجرة، الحجرة ديالها كديرها وكتبقى تمزك. المهم لقيت فيها انا شي دواسك زويونين ديال شي كاوري كنتيليشارجيها بالاغاني زويونين. المهم اغاني غربية، اغاني ديال l'entraînement، جربتها لقيت فيها اغاني زويونين، غنتيليشارجي من عندي وغادي نخليهم. هذاك اللي ملصقه فيه راه غير baffle صغيور، baffle Bluetooth كنتمزك به. ولا كانت شي MP3 ولا شي carte mémoire فيها شي مزيكا ولا كنبغي نجربها راه كنجربها فيه. المهم MP3 راه ما كاينش فيكم اللي ما عرفش هاد ال MP3 هادي. MP3 زويونه، MP3 ديال ايامات العز. وهذا واحد ال sac من الجلد، صايبينو واحد الجلد واش ديال العتروس واش ديال الماء ديال الغزال. المهم sac مسيلي فيه واحد الثوب اللي زويون وخفيف ما ثقيل ما والو. وراه كانوا فيه واحد التويشيات رشوم ديال التسابيح، كانوا فيه جوج ديال التسابيح. هاد ال sac هذا خديته ب 50 درهم، sac زويون و sac اللي مربوح، واللي بغاة يتواصل معايا. هادي واحد الطحانه، ديال طحانه تيطحنوا بها القهوة، العطريه، اي حاجة كتطحن بها. المهم باقا مزيانه وخفيفة حتى هي زويونه، ديال الدار، اللي بغاها مرحبا. هذا واحد TP-Link صغيور، المهم حيت صغير هذا عجبني نخليه ليا. وكاين شحال من حوايج انا دابا غنزيد نوريكم. هذا واحد ال sonnette ديال كديروه في الدار كيبقى يصوني، المهم sonnette زويون باقي جديد، شو راه معمرو ركب. هذوك راه الفيسات ديالو باش كيركب. المهم ديال تحطو تعلقوا بحال هكا في شي بلاصة sonnette. وكاين عندنا هاد سميتو la souris، هادي واحد la souris نشوف power bank نجربها، ها هي خدامه. شو la souris، واخا بان لي الشكل ديالها ماشي هو هذاك، ولكن المهم la souris زويونه كتشعل. اللي بغى شي حاجة نخلي لكم الانستغرام في الوصف ويدخل عندي ومرحبا. هادي ديال صحاب السكر، كيعبروا بها السكر، الناس اللي مرض بالسكر. هادي l'appareil ديال السكر على ما اظن، وقيلا تيعبروا بها السكر l'appareil، كتعطي الارقام، كتعطي وقيلا. المهم الناس اللي عارفين في هاد الشيء ديال السكر، انا ما اظن هادي l'appareil ديال السكر. المهم اي حاجة كتجيبها كتحيد لها الحجر. علاش كتحيد لها الحجر؟ حيت الحجر هو اللي كيخرج على البياسه، لا بقى فيها وهي حابسه كيبقى يطلق واحد الصدى وكيدخل مع داك مع اي بياسه كيخسرها، بحال كيخرج عليها هذاك الحجر هو اللي كيدير المشكل. يعني اي بياسه حيد منها الحجر. وهادو واحد جوج ديال الشتا، المهم ديال الدراري الصغار كما قلت لكم. هادي المحفظة اللي وريتكم قبيلة، نجربوا واحد المنجاره. شوها هذا واحد المشيش شاد ديك المنجاره، هذا واحد الجراس. المهم هادي صندوقه كنت ما قلبتهاش، فهمتي، شريتها هكا فيها شي بياسات مخربقين. هادي مكانه، شوها مكانه واعرة هادي، مستيليه وتا هي مكانه ساويه، يعني حيت اي حاجة كنقلبها كنجيبها كنقلبها. ملي كنكون مريح بحال هكا في الدار كيعجبني نبقى نعيش مع هذا العالم هذا ديال التبقشيش هذا ديال الجطيه. هادي راه بريكه على شكل تليفون، شو بريكه على شكل تليفون كتشارجا كتعمر، تدير حتى واحد الصوت. كاين هادي هذيك عقل الناس لا يعرفوها، كدير واحد الصوت كتكون كي ديال صحاب الموسيقى، غير هي تتعلق في السوارت porte-clés. المهم كما كتشوفوا هادشي les accessoires الصغار. هادو واحد الكليبات من الدجاج، شوم كليبات ديال الدجاج، فيهم واحد الدجاج واعر، الدجاج خفيف و يعني دجاج ما ثقيل ما والو. هذا بزطام ديال هذاك فيه هذوك الالوان ديال تقطعت لك شي حاجة، فيه مقيس برا. المهم داكشي كامل تيكون في بزطام جامعينو. هادي واحد التويشيات الصغار، واحد بحال التماثيل اسد. وهنا المفاجاة، نخليوها الفيديو مع داكشي اللي كنجمع، نخليها لكم مفاجاة باش تشوفوا الفيديو ديال شحال اللي تيقول لك الذهب ولا الفضة ولا هادي ما تيكونش في الجوطيه. غنوريكم شحال من حاجة في شي فيديو اللي يكون فيديو زويون، ولا نديرو على شي live ونوريكم شحال من حاجة اللي لقيت في الجوطيه اللي الثمن ديالها تقدر ما يطيحش لك على البال وما تقولش راه الثمن غادي يكون زعما في الجوطيه. الاسات اللي تيكونوا غاليين كما كتشوفوا، خص يكون عندك الكانه. هادشي هذا راه التواشه الصغيورين، كاين اللي عندهم هاد التواشه الدراري كيوصيوني عليهم الدراري بزاف كيبغيو. هذا chargeur سامسونج، ها دوز عليه بطراكس وما غاديش يتهرس، مصايبينو من شي مادة صحيحه. وهذا chargeur فيه Type-C وفيه ديال الايفون. المهم هادشي هذا كيوصيوني الدراري كنجمعهم ليهم. هذا غير واحد الطوموبيلات حديد كنجمعهم لواحد السيد حتى هو كيوصيني عليهم. اي حاجة كنجيبها الا وعندها مولاها ولا عندها الدور ديالها بالنسبة ليا انا ولا محتاجه في الدار. هذه واحد اللعبة ديال الدراري الصغار كتركب فيها الحجر، انا راه درت فيها حجرات صغيورين باش حيت ما عنديش الحجر، درت فيها واحد جوج حجرات صغار، هي كدير فيها حجرات كبار. وهذا كيتصادفوا مع الناس بزاف في الجوطيه وما كيعرفوش. هذا راه كيدير ماشي هذا الشكل، كاين اشكال بزاف كيديروا واحد العلام في البيت ولا في الدار. هذا واحد ال sac sport كموصيني واحد الدري جبتولو. وهذه واحد مقلة زويونه طيب فيها، دير فيها كل شيء، باقه جديدة يعني معمره مستعملة وصحيحه وخفيفة، زعما ماشي شي وحده اللي ثقيلة وناضيه، نقولش لكم يعني مليحة اللي غيديها السهلة. وهذه كتصايب بها الصوبه، الدراري الصغار ولا شي راجل كبير مريض ولا هذه كتصايب بها الصوبه، صحيحه حتى هي. ويعني شنو نقول لكم، فيها حتى الصوت، فيها الصوت خفيف، ما فيهاش شي صوت اللي تيصدعك راسك. ايوا الخوت، هادشي اللي كاين في هاد الفيديو هذا. ها هو الضو اللي قلت لكم ديال هذاك التويشي اللي قلت لكم، راه كتكون بزاف في الجوطيه، كدير هاد العلامة هذا احسن من هادوك اللي كيتباعوا هنايا بزاف ديال المرات. يعني صحيح واخا كيطيح واخا هادي كيبقى شاد في راسو، كيدير بزاف ديال الديكورات. بغيتي تخليه بحال هكا راسي، بغيتي تخليه، حيت دابا كاين الضوء، اما فاش كتكون الظلمة راه كيعطي واحد الاشكال، اشكال زويونين. وهادي غادي اللي كيصوروا بها، كلشي عارفها ديال التصوير، هي هادي زايدة شوية، فيها les couleurs بزاف. هادشي اللي كاين اخوت، وكنتمنى لكم التوفيق. واللي بغى شي حاجة غنخلي لكم الانستغرام ديالي في الوصف، ولا يدخل عندي التيك توك. وتحياتي لكم، وشكرا الناس اللي كتدعم هاد المحتوى هادي، والله يسهل على الجميع. ونشوفوا شي فيديو ان شاء الله، واللي ما نساوش اخوت شي commentaire يكون زوين، ومع السلامة.